عندنا هذا الحمل هو يسعل. عندنا نزول في الأغشية، نزول سيلان في الأنف على الجهتين. عندنا السعال المتكرر، نستطيع يعني تحريض السعال وذلك بالضغط، لاحظه، وذلك بالضغط على القصبة الهوائية خاصة من القاعدة. هو سعال رطب، يعني ويت كاف بالفرنسية، تو إيميد، يدل على التهاب رئوي ذات الرئة، نمونيا. هل لاحظت؟ عندنا أيضا هزال، شهية عادية. عالجناه ونتبعوا العلاج لمدة 7 أيام على الأقل. الآن بعد 7 أيام لا يوجد السعال، اختفى ذلك السعال. اختفى ذلك السعال تماما بعد 7 أيام من العلاج. خلاص نعتبر أن العلاج قد نجح. هذه الخروفة شفيت من النمونيا، شفيت من الالتهاب الرئوي، نوقف لها العلاج خلاص.